دايما بنفتش على السلطة خفيفة هينة سريعة لحتى نعملها آخر لحظة. سلطة الركة بالشمندر والفطر. خلينا نشوف كيف منبلش. أول شيء مشروم بورتوبيلو معروف بطعمته المميزة، بنحطه بهالطريقة. خل بلسميك فوقه بهذا الشكل. بنرجع صويا كمان فوقه بهذا الشكل. خلي الفطر يشرب كل هالنكهات. نرجع حر أسود مطحون ودغري على مقلية حامية بهذا الشكل. شمندر من قسم الميلتين بنحطها بمي مغلية لمدة نص ساعة أو 40 دقيقة لتستوي. 5 دقايق بنبرم فطر البورتوبيلو. من بعد 5 دقايق على كل ميل بنشيل الفطر بنحطهم على الطاولة حدنا. وهلا للصوص بنبلش وحدة ثوم بنزيد فوقها حامضة متوسطة الحجم. من بعدها ملعقة كبيرة من الموتارد، مفضل يكون من الديجون ماسترد. بنرجع شوية ملح، شوية بهار، ملعقتين كبار من زيت الزيتون. كمان بنرجع من أهم المكونات خل الكرز، وراح يضيف عليها لهالصوص طعمة رائعة. نخلط وأول ما تبلش تسمك هالصوص بنحطها على جنب. بنجيب نجاص وهي من الفواكه يلي هلا موسمها، بنقص بالنص بهذا الشكل. كمان قسطين بهذا الشكل. شمندر من بعد ما استوى وبرد بنبلش نقشره ونقصه بهالطريقة. بنقصها بالنص وبنعمل فيها 4 مكعبات كبار بهيدا الشكل للتزيين. وقبل ما نجمع الطبق بنحط كمشة من الأرجولا أو مثل ما بنسميه الركة بقلب وعاء صوص فوقه بهيدا الشكل. ايدينا نضاف. نخلط خلطة الركة على جنب. وهلا بنجيب صحن صرنا حاضرين لهالسلطة المميزة. بنبلش بالشمندر مكعبات بنحطهم بهالطريقة. من بعدها هالنجاص الرائع بطعمته اللي بضيفها الحلوة على هالسلاد. نرجع شوي من الطماط سريز أو البندورة الكرزية للحموضة اللازمة لهالطبق. من بعدها كمشة من الركة بهيدا الشكل بنوزعها بنص الصحن. فوق الكل بورتوبيلو مشروم بنقصه بهيدا الشكل مثل الستيك. مش معقول الطعمة اللي حتضيفها لهالطبق. مثل ما هو بننقطع بهالطريقة فوق خضار الركة. ما بننسى شوي من الجوز المقطع للتكستشر بقلب التم. واخيرا برش من البارميزان لتعطيها هالملوحة وهالطعمة المميزة يلي راح تضيفها على الطبق.